عمرك حسيت انك واقف وسط زحمة ومئات من الناس حواليك بس انت برضو لسه حاسس بالوحدة؟ والغريب ان اكتر الاماكن المليانة ناس هي نفسها اللي بتخلي الواحد يحس انه لوحده. لكن ايه رأيك لو قلتلك ان الزحمة دي ممكن تبقى فرصة مش عائق؟ فخليني احكي لك ازاي. فعايزك بقى تجيب حاجة تشربها وتركز معايا، وما تنساش اللايك والاشتراك في القناة. وزي ما انتوا عارفين ان احنا هنا في انتيكا بنحكي علشان نفهم نفسنا مش نحكم عليها. فيلا بينا نخش في الحلقة. في واحد كان بيروح نفس الكافيه كل يوم، نفس الكرسي ونفس القهوة ونفس الروتين. في يوم بسيط جدا وهو واقف في الطابور لقى واحد قدامه وقع منه كتاب. مسك الكتاب دوت ورجعهوله وابتسم. والحوار اللي بدأ بجملة صغيرة زي الكتاب ده شكله ممتع جدا، انتهى الحوار دوت بصداقة فرقت في حياته كلها. والفكرة ان بداية اي علاقة جديدة ساعات بتبقى اضعف من اننا ناخد بالنا منها. وعلم النفس بيقول ان اقوى العلاقات بتبدأ من المواقف العفوية مش المتخطط لها. وكلمة معبرة أو حتى سؤال بسيط زي أنت لسه مستني بقالك كتير بتفتح ساعتها باب تواصل أقوى مما تتخيل. والمثير إن اللحظة دي مش بتتكرر، فيا إما تمسك فيها يا إما تضيع منك. والزحمة مش معناها إنك تختفي، بالعكس خالص، ممكن تبقى فرصتك إنك تبان. ساعات حركة صغيرة زي إنك تسيب حد يعدي قبلك تخلي عنده انطباع إنك شخص مختلف. وساعات ضحكة مشتركة على موقف محرج قدام الكاشير تبقى بداية حكاية طويلة جدا. وطبعا في ناس بتفتكر إن التعارف محتاج جرأة خارقة، لكن السر الحقيقي انك تبقى طبيعي. يعني لو قابلت حد بيشاركك نفس الاهتمام زي الموسيقى والرياضة حتى لعب على الموبايل، ساعتها جملة بسيطة عن الحاجة المشتركة دي ممكن تبني جسر اسرع من اي كلام محفوظ. والجميل في ده انك بتكتشف انك مش محتاج تزوق نفسك، مجرد انك تبقى حاضر ده كفاية يفتح باب. الغريب هنا انك ساعات تدخل في حوار قصير جدا وتفتكره انه عادي، لكن بعد فترة تكتشف انه كان نقطة تحول. اللي انت قابلته بالصدفة يبقى اعز صديقك او شريكك في مشروع عمرك. فالخلاصة في ان فن التعارف مش درس في الشجاعة، هو درس في البساطة. كل كلمة عابرة ممكن تبقى مفتاح، وكل ابتسامة في الزحمة ممكن تفتح طريق جديد. فيمكن كل اللي محتاجه انك تسيب قلبك وعقلك مفتوح، وتفتكر ان كل شخص حواليك ممكن يبقى باب لفرصة ان انت مستنيها. وبس كده. وهنا بنيجي لنهاية حلقتنا، واتمنى الحلقة دي تكون عجبتكم، والى اللقاء في الحلقة القادمة.